السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مرة تانية. ده الجزء التاني من البلوفر التريكو اللي كنا بنعمله لبنوتة سن 5 سنوات. اشتغلنا في الجزء الأول، طبعا أخدنا المقاسات وعملنا عينة وحسبنا منها المقاسات اللي هو عدد السطور وعدد الغرز، واشتغلنا الجزء ده اللي هو الوش بتاع البلوفر، وقلنا إن شاء الله هنشتغل حردة الوش بتاعة الرقبة. مفيش حردة بوت، ولكن هنشتغل الحردة بتاعة الصدر، وكمان هنشتغل في الجزء ده ان شاء الله الظهر. كنا رسمنا مع بعض الكروكي ده، اشتغلنا الجزء دوت القطعتين بتوع الجنبين، لانه طبعا زي ما قلت لكم في الجزء الاول هو مفتوح من قدام بزراير، وبقى لنا نعمل الحردة بتاعة الرقبة اللي هي ال7 ديت اللي قدام. طبعا طريقة الحردة لازم نعرف عدد السطور اللي هنشتغلها من بداية الحردة لحد الكتف، عشان نعرف نوزع عليها عدد الغرز اللي هننقصها من كل جنب. كنت قلت لكم ان انا هبدأ الحردة بتاعة الرقبة ديت مع بداية، او يعتبر مع المكان اللي هو بتاع الكم. فانا عرفت ان طول بلوفر كله من اول الكتف لحد تحت خالص 45 سنتي، اشتغلت منهم انا 28 سنتي، عملوا 70 سطر. فانا عايزة اعرف باقي ال45 سنتي دول هيعملوا كام سطر، عشان اعرف عدد السطور اللي هحرد فيها. طبعا هعوض في المعادلة بتاعة السطور اللي هي كانت 10 سطور بيعملوا كام سنتي؟ بيعملوا 4 سنتي. انا من 45 سنتي اشتغلت 28 سنتي، او هحسب على الكل، يعني هحسب ال45 سنتي كلهم عاملين كام سطر، واطرح منهم ال70 سطر اللي انا اشتغلتهم قبل الحردة. بعمل مقص زي ما قلت لكم قبل كده، هيديني عدد سطور الاجمالي بتاع البلوفر 45 في 10 على 4، اللي هو الاجمالي بتاع السطور من البداية للنهاية خالص. خمسة وأربعين في 10 450 على 4، طلع معايا 112.5، يعني تقريبا 112 أو 113 سطر. هنحسب على 112، ولو طلع فيه مشكلة أو احنا محتاجين سطر نحسب على 113. محتاجين سطر طبعا على حسب الحردة اللي هنحردها، هحسب على 112. يبقى عدد السطور 112، هطرح منهم ال70 سطر دول اللي اشتغلتهم قبل الحردة، يطلع عندي باقي السطور بتاعة الحردة. يبقى 112 ناقص 70، يبقى عدد السطور 42 سطر. يبقى أنا هشتغل 42 سطر، هعمل فيهم حردة الصدر، هعمل كمان حردة الكتف. طيب دلوقتي أنا عايزة أعرف وسع الحردة تقريبا كده كام غرزة الجزء ده، عشان أعرف أنا هنقص كام غرزة من كل جنب. ممكن ناخدها بالتقريب أو بالشكل، يعني أحاول أعرف أنا عايزاها قد إيه بالظبط، بإني مثلا القطعة اللي أنا قست عليها أحط مكان الفتحة بتاعة الرقبة على الجزء اللي أنا اشتغلته، وأعرف أعد كده كام غرزة الوسع بتاع الفتحة دي. هما كلهم 68 غرزة بتوع البداية.
انا تقريبا عايزاها تكون بالوسع ده من كل جنب. يعني لو حطيت اي رقبة موجودة عندي كده، واعرف هما كام غرزة على القطعة اللي انا اشتغلتها دي، واعد الغرز اللي قصاد الفتحة. هي تقريبا بتكون في حدود 15 سنتي. من 15 ل 12 سنتي يعني، بس انتوا لو حابينها مقفولة اكتر ممكن كمان ترفعوا عدد سطور، يعني ما تبدأوهاش او ما تعملوش 42 سطر، بحيث ان الفتحة تكون عالية شوية، وكمان تلموا تخلوها 12 سنتي بس مش 15. لكن الفتحة ديت بتاعة الرقبة من تقريبا قصاد كده منطقة البوط، يعني من 13 ل 15 سنتي. انا هعملها 15 سنتي. دي الوسط يعني. ممكن احسب 15 سنتي هيعملوا كام غرزة. طبعا عندي 10 غرز عملوا 5 سنتي. هعوض في المعادلة دي. 15 سنتي هيعملوا 30 غرزة، طبعا كده بالتقريب، لكن انا هعملها معاكم بالحساب يعني. يبقى عدد الغرز 10 في 15 على 5، هيطلعوا 30 غرزة. طبعا ال30 غرزة دول مش هقللهم من جنب واحد او من كل جنب. انا هقللهم نصهم من الجنب اليمين ونصهم من الجنب الشمال، لان ال30 غرزة دول وسع الفتحة كلها، وطبعا الوش عبارة عن جنبين، فانا هقسم الغرز، هقلل نصهم من جنب ونصهم من جنب تاني. انا عندي 42 سطر، عايزة اقلل 15 غرزة، اللي هو نص ال30 غرزة من هنا 15، ومن الجنب التاني 15. يبقى في 42 سطر انا عايزة اقلل 15 غرزة. هنرسم الجنب الواحد شكله هيكون ازاي. هنبدأ نحرد بالشكل ده، وده الجنب بتاع الكم، طبعا ما فيهوش حردة. زي ما اتفقنا المسافة 42 سطر، هقلل كده 15 غرزة. ده من الجنب الواحد، وال15 التانيين هقللهم من الجنب التاني. طيب في 42 سطر انا هقلل 15 غرزة، يعني هقلل تقريبا غرزة كل سطرين، وهيفضل عندي في الاخر 12 سطر. ال15 غرزة دول هنقص كل سطر غرزة، يعني بنقص في سطر وسطر لا، سطر وسطر لا، يعني مثلا بنقص في السطر العدل وفي السطر المقلوب مش بنقص. فعشان احرد غرزة واحدة بحتاج سطرين، فانا هحرد 15 غرزة هحتاج 30 سطر. باقي كام بقى من ال 42 سطر؟ باقي معايا 12 سطر. 42 ناقص 30 فضل معايا 12 سطر.
طبعا في حاجة تانية فوق خالص هعملها، هي حردة كتف، عشان بس الكتف ما يكونش واقف عندي. فانا اول حاجة هعملها هحرد ال30 سطر دولت، هحرد فيهم 15 غرزة، والباقي الجزء ده هيبقى بشكل مستقيم اللي هو 12 سطر. هنشتغل الاول ال15 غرزة، وبعد كده نرجع نشوف ال12 سطر اللي فاضلين. دي القطعة اللي انا اشتغلتها. طبعا انا هنقص من الجنبين، في كل جنب فيهم هنقص غرزة زي ما اتعودت، زي ما اشتغلت الجنبين مع بعض هشتغل برضو الحردة في الجنبين مع بعض. انا دلوقتي في السطر العدل، انا هحرد في السطر العدل، وفي السطر المقلوب هشتغل بدون حردة او بدون تناقص. هشتغل بالشكل ده كله عدل لحد ما اوصل لغرز المرد، قبل غرز المرد بغرزتين. انا عايزة في الاخر 8 غرز، 2 4 6 8 كده. باقي غرزتين كمان هشتغلهم اللي هما ال6 بتوع المرد، وقبليهم بغرزتين. فاضل غرزتين بس هشتغلهم، وبعد كده ابدأ احرد. اول حاجة بشتغل الغرزتين دول اللي قبل المرد ده على طول، قبل ال6 غرز بتوع المرد هشتغلهم مع بعض تناقص. وبعد كده بشتغل ال6 غرز بتوع المرد عدل في كل السطور. ده الجزء الاول على طول. انا كده اشتغلت مرة تناقص، فاضل لي 14 مرة. كل مرة بحرد بنفس الطريقة دي. بالنسبة للجزء التاني بنقل اول غرزة مقلوب زي ما اتعودنا، وبكمل بقية ال6 غرز بتوع المرد عدل كده. 3 4 5 6. 6 غرز. بعد كده بعمل تناقص في الغرزتين اللي بعد المرد، بشتغلهم مع بعض، لكن مش بشتغلهم بالطريقة دي زي ما بشتغل العادي الغرزة العدل. لأ، بشتغل كده، بدخل من جوه بالشكل ده. الطريقة ديت او الاختلاف دوت بيخلي بس شكل التناقص في الجنبين، الجنب اليمين للبلوفر والجنب الشمال يكون زي بعض. لو انتوا جربتوا واشتغلتوا الغرزتين دول مع بعض عادل زي ما بتشتغل الغرزة العادل، هيطلع معاكم شكل مختلف في الجنب الشمال عن الجنب اليمين. وبكمل بقية السطر عدل. كده انا خلصت اول سطر في الحردة، والسطر التاني ما بيكونش فيه اي تناقص، انا بس بشتغل السطر كله مقلوب ما عدا ال6 غرز بتوع المرد، بشتغلهم عدل في الجنبين الاتنين، وباقي الغرز كلها مقلوب. وبكرر السطرين دول 14 مرة كمان عشان يكون نقصت 15 غرزة من كل جنب. انا كده اشتغلت سطر نقصت فيه غرزة من كل جنب، والسطر ده مفيهوش تناقص.
وهكرر نفس السطرين 14 مرة كمان. اخر 6 غرز بس بشتغلهم عدل. واول 6 غرز في الجنب التاني بشتغلهم عدل برضو، اللي هم غرز المرد. اول غرزة بنقلها مقلوب، و5 غرز كمان عدل، وبعد كده بلف الخيط واكمل بقية السطر كله مقلوب. وبعد كده هكرر السطرين اللي اشتغلتهم دلوقتي 14 مرة كمان، وهرجع لكم مرة تانية اوريكم شكل الحردة بقى عامل ازاي بعد ما نقصت 15 غرزة من كل جنب. كده انا خلصت الحردة، بصوا الشكل بتاعها عامل ازاي، والجنب التاني نفس الشيء بالظبط. يبقى انا كده اشتغلت 30 سطر، بقيلي ال 12 سطر اللي قلت لكم عليهم. انا اشتغلت ال 30 سطر دول، وبقيلي من ال 42 سطر 12 سطر. بعد ما نقصت 15 غرزة بقى عندي على السنارة 22 غرزة. من عدد الغرز ده بعرف انا خلصت الحردة ولا لسه. 37 غرزة اللي هم اصلا غرز الجنب الواحد، نقصت منهم 15 غرزة على مدار 30 سطر، بقى عندي 22 غرزة. وفاضل لي ال 12 سطر. في حاجة انا هعملها من الجنب دوت، هعمل حردة في الكتف. الحردة ديت هتحتاج 6 سطور، فانا هشتغل 6 سطور من ال 12 سطر، ما فيهمش اي اختلاف. السطر العدل بشتغله كله عدل، والسطر المقلوب كله مقلوب ما عدا ال6 غرز بتوع المرد بشتغلهم عدل. بعد ما اشتغل 6 سطور دول هرجع اشتغل 6 سطور كمان فيهم حردة الكتف. هخلص 6 سطور وارجع لكم مرة تانية. انا اشتغلت 6 سطور وباقي عندي 6 سطور. الحردة دي هتبقى حردة كده تدي ميل لمنطقة الكتف، عشان ما يكونش الجزء ده واقف كأني حاطة اوبليتات كده، هيديها كيرف. لان طبعا الكتف بتاعنا مش كتفنا مش واقف او مش عامل زاوية 90 درجة، لا هو مايل سنة. عشان كده انا هقلل هقفل الغرز من على الحروف تدريجيا. مش هقفل ال 22 غرزة دول كلهم في سطر واحد، لا هقفل جزء منهم، وبعد كده في سطر تاني هقفل جزء، وبعد كده هقفل الجزء الاخير في سطر تاني. فطبعا انا بحرد في سطر وسطر بيكون بدون حرد، عشان كده ال3 مرات دول هيحتاجوا 6 سطور. هنشوف ازاي دلوقتي هنحرد الكتف. طبعا جنب منهم هيتحرد في العدل، وجنب التاني هيتحرد في المقلوب.
انا اشتغلت غرزتين، نقلت اول غرزة والغرزة التانية اشتغلتها وبقفل غرزة، اشتغل غرزة، اقفل الغرزة التانية، اشتغل غرزة، اقفل الغرزة التالتة، كمان غرزة، اقفل الغرزة الرابعة، كمان غرزة، اقفل الغرزة الخامسة، 6، 7 غرز. يبقى انا كده قفلت 7 غرز، 8 غرز كده خلاص. قفلت 8 غرز وهكمل بقية السطر كله عدل. ليه الجنب التاني هحرده في المقلوب؟ عشان انا بحرد في بداية السطر من على الطرف اللي هو الجزء بتاع اللي بيركب عليه الكم، فالجزء في الجنب التاني اللي هو بيركب عليه الكم ده هشتغله وانا بشتغل السطر المقلوب مش السطر العدل. كملت كل الغرز عدل، والجنب التاني ده هشتغله كله عدل وهحرد في السطر المقلوب. طبعا اول غرزة بنقلها مقلوب عادي زي ما اتعودنا. كده خلصت وهبدأ احرد الجنب التاني في السطر المقلوب. طبعا بما اني بشتغل سطر مقلوب فهقفل مقلوب. هنقل اول غرزة مقلوب وبشتغل غرزة، بقفل الغرزة الاولى، مش لاني بقفل مثلا فهشتغل عادل، لا هشتغل برضو مقلوب زي اتجاه السطر عادي. كده غرزتين، هقفل الغرزة التانية، اشتغل غرزة واقفل الغرزة التالتة، اشتغل غرزة واقفل الغرزة الرابعة، 5، 6، 7، 8. بالشكل ده انا حردت الجنب التاني وهكمل السطر كله مقلوب ما عدا اخر 6 غرز اللي هما بتوع المراد، وهبدأ الجنب التاني 6 غرز عدل وهكمل الجنب التاني ومقلوب ما عدا اخر غرزة مش هشتغلها. ليه بقى مش هشتغل اخر غرزة؟ دولت 6 فاضل، دول 6 غرز بتوع المراد هشتغلهم عدل. واول 6 غرز في الجنب التاني برضو بتوع المرد هشتغلهم كلهم عدل. اول 6 غرز بشتغل بقية الغرز بقى مقلوب ما عدا اخر غرزة. ليه مش بشتغل اخر غرزة؟ لاني بحرد لما بكون بحرد في نص الحردة، يعني انا حردت سطر والسطر الجاي في بداية السطر الجاي هكمل الحردة. لو انا اشتغلت اخر غرزة ديت وبدأت احرد السطر التاني في الحردة، اللي هيحصل عندي ان انا هيحصل عندي زي درجة علو كده، لاني اشتغلت الغرزة اللي في الطرف. لكن لو ما اشتغلتهاش وسبتها على السنارة وبدأت اشتغل من الغرزة اللي بعديها على طول، او مش هشتغل الغرزة دي، هيديني كيرف كده منتظم مش هيكون فيه تدرجات ولا حاجة في الحردة. فانا اخر غرزة دي مش هشتغلها طول ما انا لسه هحرد. طبعا بقت دي اول غرزة بنقلها على طول مش بشتغلها، لان دي اول غرزة فيها الخيط فبنقلها على طول. هي عادل فبنقلها عادل وبقفل غرزة، اشتغل غرزة كمان واقفل الغرزة التانية، غرزة كمان واقفل الغرزة التالتة، 4،
5 6 وبعد كده هكمل باقي الغرز كلها. هو المفروض ان انا اول سطر 8، السطر التاني 7، السطر اللي بعده 6، ولكن عشان عدد الغرز قليل وفي غرز مرد فانا عملتهم 6 غرز بس. يعني اول سطر نقصت 8 والسطر التاني نقصت 6. بصوا الكيرف بتاع الحردة مفيش اي تدرجات ولا حاجة لاني ما اشتغلتش اخر غرزة في السطر. كمان في الجنب ده هعمل كده، هشتغل عدل ما عدا اخر غرزة عشان لما اجي احرد السطر الجاي ما تعملش عندي الدرجة اللي بقولكوا عليها دي. فانا بشتغل اول 6 غرز دول بتوع المرد عدل، وكمان بقية الغرز عدل لان انا بشتغل في السطر العدل. بشتغل كل الغرز ما عدا اخر غرزة. لو انا مثلا بشتغل في حردة رقبة وده كان اخر سطر مثلا في الحردة وهبدأ اشتغل عدد سطور معين، مثلا 5 6 سطور من غير حردة، بشتغل في الحالة دي الغرزة الأخيرة لأني بكون خلصت الحردة. ما بتكونش الغرزة ديت في نص الحردة، أنا سبت الغرزة ونقلت أول غرزة فيها الخيط وهقفل 6 غرز على المقلوب من الجنب ده كمان. أركز إني ما اشتغلش الغرز بتاعة المرد مقلوب. كده أنا اشتغلت أو قفلت 6 غرز، فاضل لي غرزة واحدة مقلوب، وبعد كده هعدل الخيط لورا واشتغل ال6 غرز بتوع المرد عدل. اما الجنب التاني فهشتغل اول 6 غرز عدل، اول غرزة فيهم بس بنقلها مقلوب، وعندي غرزتين مقلوب بشتغل منهم غرزة، واخر غرزة ما بشتغلهاش اصلا، بلف الشغل بنقل الغرزة دي لانها اول غرزة فيها الخيط، فهي اول غرزة بنقلها وبقفل الغرز كلها اللي فاضلة عدل، لاني طبعا ال6 غرز دولت بيتشغلوا عدل فهقفل عدل. هقفل كل الغرز اللي فاضلة عندي على السنارة. بقي عندي اخر حلقة على السنارة، هقطع الخيط وبعدي طرف الخيط من قلب اخر حلقة. كده انا خلصت جنب. الجنب التاني زي ما انتوا عارفين بيتحرك في المقلوب، في السطر المقلوب، فهشتغل السطر العدل 6 غرز عدل، وبعد كده غرزة عدل. الغرزة الأخيرة مش بشتغلها، هلف الشغل هنقل أول غرزة فيها الخيط وهقفل أول غرزة مقلوب. هقفل ال6 غرز دول مقلوب عشان بس الخياطة تكون مظبوطة من الجنبين زي بعض.
المفروض ال6 غرز دُولة أنا باشتغلهم عادل فهاقفّلهم عادل، لأ دُولة هاقفّلهم مقلوب عشان لمّا آجي أخيّط الجنبين دُولة في الضهر يكون خط الخياطة شكله في كل الأماكن زي بعض. وبعد كده باقص الخيط وباعدّيه من آخر حلقة على السنارة. بالشكل ده. ده جنب وده الجنب التاني. طبعًا هُم يبانوا رفيّعين لإن طرف الشغل اللي هو سطر عدل وسطر مقلوب ده بيبقى بيلف شوية من على الحواف، لكن شايفين دي حردة الكتف فيها سِنّة ميل كده مش واقفة عشان تاخد الكيرف بتاع الكتف ما تبقاش واقفة كإننا حاطين أوبليتات أو حاجة كده. كده أنا خلّصت الوش باقي لي الضهر والكمام. هاشتغل معاكم إن شاء الله في الجزء دوّة الضهر كلّه، وباقي الجاكيت كلّه إن شاء الله هنشتغل بقيته كلّه في الجزء التالت. نبدأ الضهر. أمّا بالنسبة للضهر فبداية الضهر هتكون نفس عدد غرز الوش، ولكن مش هنزوّد ال6 غرز بقى اللي إحنا زوّدناهم عشان المَرَد، هنا ما فيش مَرَد، فعدد الغرز هيبقى 68 غرزة. هنشتغل 8 سطور بليسيه تحت زي اللي اشتغلناهم في الوش بالضبط. وعايزين نعرف بقى عدد السطور لحد ما نبدأ الحردة بتاعة الرقبة اللي في الضهر، يعني عايزين نعرف عمق الحردة دي هتبقى كام سطر ووسعها كام غرزة هنا. عدد الغرز زي ما قلنا 68 غرزة بتاعة البداية. في الوش زودنا 6 غرز بس عشان كنا بنعمل مرد، ولكن هنا هيبقوا 68 غرزة. كنا في الوش عملنا وسع الحردة بتاعة الرقبة دي 30 غرزة، ولكن هنا هيزيدوا 6 غرز يمين و6 غرز شمال. الغرز دي بتاعة المرد، لأن في الوش فيه مرد، ولكن في الرقبة في الضهر احنا هنعمل مرد وهنخيطه، فال6 غرز دولت هنحردهم كمان في حردة الرقبة بتاعة الضهر. ما حردناهمش في الوش لأنهم موجودين أو شغلينهم مع الشغل، ولكن هنا هيتخيطوا بعدين، عشان كده هنزود على ال30 غرزة 12 غرزة. يبقى عدد الكلي بتاع الغرز اللي احنا هنحرده في الرقبة 42 غرزة. اللي هما 30 و6 و6. ال42 دول هنقسمهم بالنص على 2، لأن الحردة بتاعة الرقبة هيتحرد على جزئين، كل جزء لوحده. يعني في الجزء الواحد هنحرد 21 غرزة، يبقى 21 غرزة من الجنب اليمين و21 غرزة من الجنب اليسار. طب احنا كده عرفنا عدد الغرز بتوع الحردة أو اللي احنا هنحردهم، باقي نعرف عدد السطور اللي هنحرد فيها ال21 غرزة دول. طريقة الحردة بتبقى تنازلي، يعني بنحرد مثلا 4 غرز، بعدين 3 غرز، بعدين غرزتين، بعدين غرزة، يعني بيبقى تنازليا. العدد اللي احنا عايزينه ده بيتقسم لأعداد ترتيبها تنازلي، يعني زي 4 3 2 1. عدد الغرز دي 10 غرز. طيب أنا عايزة 21 غرزة، أزود كمان رقم، يعني أخد 5 سطر كمان أعمل فيه
5. لو جمعنا برضو ال5 زائد ال4 9 و3 12 و2 14 وغرزة كمان في الآخر 15 غرزة، برضو مش 21. باقي على 21 6 غرز، فأنا زودت رقم 6 كمان. لو جمعنا عدد الغرز كده بالشكل ده هيدينا 21 غرزة. جمعنا 6 زائد 5 زائد 4 زائد 3 زائد 2 زائد 1 هيدينا 21 غرزة. طب لو هما مثلا 22 ناقص غرزة، يبقى نكرر السطر بتاع الواحد، يبقى 6 5 4 3 2 1 1. أو نكرر السطر اللي فاضل العدد بتاعه فاضل 3 غرز كمان، نكرر السطر اللي فيه 3 غرز. فاضل بقى 7 غرز، يبقى نحط رقم 7 أو نحرد أول سطر 7 غرز. لكن احنا هنستخدم ديت اللي هي 6 5 4 3 2 1. كام مرة تناقص؟ 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. 6 مرات تناقص هيتحردوا طبعا في 12 سطر. يبقى انا هحتاج عشان اعمل حردة الرقبة 12 سطر. طب انا عايزة اعرف انا هشتغل كام سطر من بعد ال8 سطور بتوع البليسيه لحد بداية حردة الرقبة. هنفتكر كنا اشتغلنا قبل الحردة بتاعة الصدر 70 سطر. ال70 سطر دول من ضمنهم ال8 سطور بتوع البليسيه، واشتغلنا 62 سطر بعديهم. يعني 70 سطر زائد 42 سطر كانوا بعد الحردة، يبقى العدد الكلي كام سطر؟ 112 سطر. اللي هما مجموع ال70 سطر دول وال42 سطر بتوع حردة الرقبة في الوش. طيب أنا دلوقتي عندي 112 سطر، طبعا هطرح منهم ال8 سطور بتوع البليسيه عشان أعرف عدد السطور اللي أنا هشتغلها سطر عدل وسطر مقلوب قبل ما أبدأ حردة الرقبة بتاعة الظهر. يبقى ال112 دول هطرح منهم 8 سطور غرزة بليسيه، 12 ناقص 8 104 سطر. ال104 سطر دول هطرح منهم ال12 سطر بتوع حردة ال8 غرز دول بتوع البليسيه. ال104 هطرح منهم ال12 سطر بتوع حردة الرقبة. يبقى عندي عدد الغرز 92 سطر. يبقى أنا أول حاجة هشتغل 8 سطور غرزة بليسيه، وبعد كده 92 سطر عدل وسطر مقلوب، وبعد كده هبدأ الحردة بتاعة الرقبة. وطبعا في حردة الكتف كمان هشتغلها بعد ما اشتغل أول 6 سطور في حردة الرقبة، لأن أنا فاكرين كنا اشتغلنا حردة الكتف لما فضل عندنا 6 سطور والوش يخلص. يبقى حردة الكتف بعد 6 سطور من بداية حردة الرقبة. يعني بعد ما اشتغل أول 3 سطور في التناقص في حردة الرقبة هبدأ اشتغل حردة الرقبة مع حردة الكتف. عملت 68 لفة. هفك اللفات وهبدأ اشتغل 68 غرزة. عملت 68 غرزة وهبدأ اشتغل 8 سطور من غرزة البليسيه. كده عملت 8 سطور من غرزة البليسيه اللي هي الاستك بتاع البلوفر من تحت. وبعد كده هبدأ اشتغل 92 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب قبل ما نبدأ نحرد حردة الرقبة. كده انا خلصت ال92 سطر بالشكل ده.
السطور بتتعد ازاي؟ بتتعد كل 7 زي دي كده بتمثل سطر، فانا اعد سبعات اللي فوق بعض. البداية بتكون من عند مثلا فاكرين كنا بنشتغل غرزة عادل وغرزة مقلوب، اجي عند الغرزة المقلوب واعد من فوقيها اول 7، اعد السبعات كده لحد ما اوصل لاخر 7. هنا دي اخر 7، تكون العدد عندي 92، يبقى انا كده اشتغلت 92 سطر. ودلوقتي هبدأ احرد حردة الرقبة. هحتاج دبوس زي ده عشان احفظ عليه نص الغرز اللي هحردها في الجنب التاني. طبعا ممكن تستخدموا اي حاجة تانية زي دبوس الهدوم او بنسة شعر او اي حاجة، او ممكن حتى على خيط وتربطوا الغرز اللي مش هتستخدموها في الاول. انا هبدأ احرد الجنب ده، والجنب التاني هيكون زيه بالظبط، مفيش اي اختلاف غير ان احنا جنب هنحرد على المقلوب وجنب هنحرد على العدل. هنشوف ده ازاي دلوقتي مع بعض. انا هقسم اولا نص الغرز، نص ال68 غرزة 34 غرزة. بعد ال34 غرزة هحط الدبوس عشان انزل بقية الغرز او ال34 غرزة اللي فاضلين على الدبوس. هعد الغرز بالشكل ده. في بس غرزة مش معدولة، هنزل الخيط كويس. ده الجنب اللي انا هبدأ اشتغل عليه، فانا مش هحرد من اول سطر. هعد الاول الغرز، هعلم ال34 غرزة او النص. ده النص بتاع الغرز، لازم طبعا اللي باقيين يبقوا 34 غرزة. هحط الدبوس كده، ومن الافضل ان اعد بقية الغرز. كده انا قسمت الغرز بالنص بالظبط. هبدأ اشتغل. طبعا الجنب ده قلت لكم ان انا مش هحرد، الحردة بتكون من النص، فانا هشتغل السطر الاول وفي الجنب دوت هبدأ الحردة من السطر التاني. اما الجنب التاني هبدأ الحردة من اول سطر على طول. طبعا لو الخيط مش موصول كنت ممكن احطه او اوصله من النص على طول وابدأ اشتغل الحردة من السطر الاول، ولكن الخيط عندي فمش عايزة اقطعه، فبشتغل السطر الاول كله عدل، وفي بداية السطر المقلوب اللي هو السطر التاني هبدأ الحردة بتاعة الرقبة. كده خلصت نص الغرز. اما باقي الغرز دي هنزلها على الدبوس. ودلوقتي هبدأ اشتغل السطر التاني، والسطر الاول في الحردة هنقص 6 غرز. او اول تنقيص في الحردة يعني 6 غرز. نقلت اول غرزة واشتغلت غرزة كمان، وهقفل الغرزة الاولى. اشتغل غرزة كمان واقفل الغرزة التانية.
3 4 5 6 غرز. يبقى كده قفلت 6 غرز، وده السطر التاني، وهكمل بقية السطر كله مقلوب. اما السطر التالت فهشتغل السطر كله عدل ما عدا اخر غرزة. اخر غرزة مش بشتغلها لان زي ما قلت لكم في الجزء الاول هي في نص الحردة، فلو اشتغلتها تعمل معايا تدرجات كده في الحردة، فمش هشتغلها. وهلف عشان اشتغل السطر الرابع. السطر الرابع هحرد او هقفل 5 غرز. نقلت الغرزة الاولى لانها اول غرزة فيها خيط، وكده قفلت غرزة. 2 3 4 5. يبقى انا كده اشتغلت تاني تناقص، ده السطر الرابع، وهكمل السطر الرابع كله مقلوب. خلصت السطر الرابع، والسطر الخامس كله هشتغله كله عدل ما عدا اخر غرزة. سبت اخر غرزة برضو لاني في الحردة، وهلف الشغل. هشتغل في السطر الخامس هقفل 4 غرز. ده تالت تناقص، في غرزة وقعت. يعني ابرة الكروشيه بتلقط الخيط اسهل بكتير من ابرة التريكو. اتنين 3 4. يبقى ده السطر الخامس وقللت 4 غرز، وهكمل بقية السطر كله مقلوب. بالنسبة للسطر السادس
انا قللت كده مرة 6 ومرة 5 ومرة 4. السطر الجاي في التناقص هنقص 3 وهبدأ حردة الكتف. اول سطر بنقص فيه 8 غرز زي ما عملنا في الوش بالظبط. وهكمل بقية الغرز عدل. ودلوقتي من ناحية حردة الرقبة هنقص 3 غرز. وهكمل باقي الغرز مقلوب. برضو سبت اخر غرزة لاني في نص حردة الكتف. السطر التاني في حردة الكتف كنت بقى نقص 6 غرز. فهقفل 6 غرز. والحردة دي على الأغلب هينقص منها السطر الأخير، والسبب إنه طبعا الغرز دي كانت موجودة في المرد في الوش، والمرد لسه ما ركبش، فممكن السطر الأخير اللي احنا بننقص فيه غرزة ما يبقاش موجود. وكمان اللي احنا بننقص فيه آخر 7 غرز كان من ضمنهم غرز المرد، 6 غرز بتوع المرد وغرزة كمان، ده كمان مش هيكون موجود لأن غرز المرد أصلا مش موجودة معانا في الظهر. انا كده قفلت 6 غرز وفضل معايا غرزتين دولت اللي هيتقفلوا في السطر الجاي بتاع حردة الرقبة. فانا هلف الشغل وهقفل اخر غرزتين عندي، وكده ناقص عندي اخر سطر اللي هو بنقص فيه غرزة واحدة، والسطر اللي بنقص فيه ال7 غرز الاخيرة بتوع المرد. يبقى هقفل غرزة بالشكل ده وهقفل اخر غرزة، يبقى انا كده قفلت غرزتين. وده شكل حردة الرقبة بتاعة الظهر. طبعا هي تبان انها حردة واسعة شوية، ولكن لما يركب عليها المرد هيقفلها طبعا، هتبقى اضيق من كده بكتير. الجزء التاني زيه بالظبط الجزء دوت، ولكن انا بحرد العكس، يعني الحردة بتاعة الرقبة هتبقى على العدل وحردة الكتف هتبقى على المقلوب عكس الجنب ده بالظبط. طبعا لو انتوا محتاجين ان انا اشتغل الجنب التاني كمان قولولي في التعليقات. لو حاسين ان انتوا ممكن تتلخبطوا وانا اشتغله معاكم في الجزء الثالث او احطه في الجزء الثالث ان شاء الله، اللي احنا هنشتغل فيه الكم وهنشتغل المرد اللي راكب على الرقبة والوردات اللي هنثبتها على البلوفر. وطبعا لو في حاجة مفهمتهاش في الفيديو ممكن تسألوني عنها في التعليقات، واشوفكم ان شاء الله في الجزء الثالث. سلام عليكم.